نشرح لكم ان شاء الله اليوم نشرح لكم لابليكاسيون زوم، كيفاش ممكن تستعملوها كأساتذة باش انكم ديروا لي كور ديالكم ا ديستانس. وبغيت كذلك نشرح يعني التلامذ او لي بارتيسيبون كيفاش ممكن يستعمل لابليكاسيون زوم باش يمكن ليه يعني يلتحق بواحد الغيونيون ويستمع ليها كأنه بيان سور دونك في واحد الكلاس اللي هو فيرتويال، يعني تيشوف وتسمع اي حاجه كيلقيها يعني الماتخ ديال هذاك لا غيونيون. او كما كتشوفوا اول حاجه غادي دير غادي تفتح لو نافيغاتور ديالك اللي عندك في لا ماشين في الاورديناتور. دونك انا غنشوف معكم العمليه هنا كيفاش كنديروها في الاورديناتور. دونك كتفتح المتصفح ديالك جوجل مثلا وكتكتب زوم، ومن بعد دير ريشيرشي. غادي يعطيك بيان سور لاباج الاولى، اول سيت غادي تدخل ليه. هنا غادي تلقى مكتوب عندك داونلود بور تيليشارجي زوم. هنا غادي تختار كليون زوم بور لي ريونيون. دونك عندك لو بوطون هنا télécharger. Cliquez sur le bouton télécharger. Donc une fois de télécharger Zoom تيعطيك دابا هنا هاد الفونيتر باش يمكن لك تانستالي لابليكاسيون عندك في الاورديناتور. كليكي على اكزيكوتي، فوالا كتسنى واحد شويه. دونك هو بيان سور لوجيسيال قصير دغيا كيتانستالا وكيعطيك من بعد بيان سور في الانستالاسيون عطاك هاد الانترفاس اللي مكتوب فيه زوم، وعندك دو بوطون rejoindre une réunion وعندك البوطون كونيكسيون. الا كنتي انت استاذ غادي تلقي انت المحاضره كيخصك دير كونيكسيون. الوغ ملي غدير كونيكسيون تيخصك تدخل بالكونت، يعني ان كونت اللي كتكون ديجا بريباريتي يعني تسجلتي عند زوم، اولا ممكن تستعمل تو سامبلومون الكونت ديالك ديال جيمايل، يعني ديال جوجل. الكونت باش كتدخل الجيمايل ديالك ديال جوجل يمكن تستعملو، اولا يمكن لك تستعمل حتى الكونت ديال فيسبوك حتى هو ممكن تكونيكتا به. دونك كدير كونيكسيون. نشوف معكم الطريقه بيان سور الكونيكسيون من بعد بالنسبه للاستاذ ملي غادي تكونيكتا، يعني الطريقه كيفاش غادي يخدم بيان سور باللوجيسيال باش يمكن يدير لا ريونيون ديالو، والوسائل اللي هي متاحه ليه بيان سور في هاد لابليكاسيون باش يمكن ينجح بيان سور لا ريونيون ديالو. قبل ما ندوز يعني نشرحوا العمليه بالنسبه للاستاذ كيفاش غادي يدير من بوطون كونيكسيون. الا كنتي انت غير غتكون بارتيسيبون، بمعنى الا كنتي تلميذ وانت غادي تلتحق بيان سور بالاستاذ باش تشوف الدرس ديالو، هنا ما غاديش تكليكي على كونيكسيون، غادي تكليكي على rejoindre une réunion. rejoindre une réunion غادي نكليكي، غادي يعطيني بيان سور هاد الفونيتر اللي هي rejoindre une réunion. تيطلب ليا يعني جوج ديال المسائل اللي غادي ندخل هنا. تيطلب ليا سيزير ليدي دو ريونيون، وكيطلب ليا هنا ندخل لو نون ديالي باش غادي ندخل لهاديك لا ريونيون. اذا هاد الايدي هذا منين غادي نجيبو؟ بيان سور الاستاذ اللي غادي يدير المحاضره راه غادي يرسل لك في الجروب اولا في الواتساب واحد الرقم اللي كيتكون من 10 ديال الارقام، انت غادي تكوبيه وتكوليه هنا، وهنا غادي تكتب الاسم ديالك اوكي. ومن بعد غادي تكليكي على اريتي ما فيديو باش انك منين تدخل الغرفه ما يعني ما يكونش يعني الكاميرا ديالك تكون ديزاكتيفي. و ميم طون غادي تكوشي نو با سو كونيكتي ا لوديو، يعني باش ملي تدخل الغرفه تيكون يعني الميكروفون ديالك تيكون ديزاكتيفي. بالنسبه لهذه الثالثه ماشي مشكل، دونك تكوشيها او لا، لان هذه غير باش يعقل هاد زوم على هاد لي زانفورماسيون ديالك، باش ماشي اشاك فوا تبقى تدخلهم. دونك لو نون ديالك تولي عنده اونريجيستري اوكي. اذا انا غادي ندير معكم هنا ان اكزامبل. دونك انا ديجا فتحت يعني كاستاذ فتحت واحد الريونيون، وغادي نشوف دابا هنا غنتعامل معكم كانني تلميذ او لا بارتيسيبون بغيت ندخل لهاد الريونيون. اذا ملي غنجيب هاد لي زانفورماسيون دونك انا غنعطيكم ان اكزامبل. دونك اكزامبل دانفيتاسيون اللي تيمكن تجيك بحال هاد الشكل هذا. مثلا Monsieur Barodi vous invite à une réunion Zoom planifiée. تعطينا هنا لو سوجي ديال هاد الريونيون وتعطينا لور اوكي اي لا دات امتى غادي تكون هذيك لا ريونيون لو 27 مثلا مارس، والساعه معاش غادي تكون لا ريونيون.
ومن بعد هنا تيكون عندنا جوج ديال لي زانفورماسيون امبورطونط. بيان سور الا كنتي غادي تستعمل لابليكاسيون زوم انستاليتيها بهذه الطريقه اللي وريتك، غادي تحتاج هاد العشرة ديال الارقام. هادو هما 10 الارقام اللي دوينا عليهم اللي كيتسمى اي دي دو ريونيون. ولا كنتي بغيتي تتبع لا ريونيون ديالك مثلا من واحد التلفازه عندك مثلا سمارت، غادي تدخل النافيغاتور في لا تيليفزيون ديالك وغتكتب هاد لادريس، وتيمكن لك من لا تيليفزيون تتبع بيان سور المحاضره. ممكن هاد اولا تستعمل ان اورديناتور بلا ما تانستالي زوم، غتدخل مباشره لجوجل كروم وتكتب هاد لادريس اولا تكوبيه وتكوليه عندك، وغادي تدخل مباشره غادي تدخل لهذيك لا ريونيون. اذا حنا غادي نستعملوا طريقه كما قلنا حنا انستالينا هاد اللوجيسيال. اذا غنستعمل هاد 10 ديال الارقام غادي ندير لهم كوبيي، غادي نكوليهم هنا ولا نكتبهم هنا، وغادي نكتب لو نون باش بغيت ندخل مثلا par exemple بارودي. rejoindre. Donc cliquez là le bouton rejoindre. Après connexion ليا لو دوكيمون اللي مبارطاجي معايا لانيماتور اولا الاستاذ اللي كيجيري لا ريونيون. تنشوف لتحت بوطون على اليسر، بوطون باش نديزاكتيفي اولا ناكتيفي الميكروفون ديالي، بوطون باش ناكتيفي اولا نديزاكتيفي الكاميرا. كيمكن ليا نشوف لا ليست ديال لي بارتيسيبون والعدد ديالهم، تيمكن ليا انفيتي ان بارتيسيبون اكسيتيرا. دونك دي بوطون اللي هما ساهلين ممكن تعرفوا عليهم بسهوله. غادي ندوزو دابا للمرحله يعني في حاله ما الا كنتي انت تلقي المحاضره. هنا في هذه الحاله غادي تستعمل البوطون كونيكسيون. دونك غتكليكي على البوطون كونيكسيون وغادي تدخل هنا الكونت ديال كما قلنا ديال جوجل او لا الكونت ديال فيسبوك. اذا كتلاحظوا ممكن نستعملو الكونت ديال فيسبوك اولا ممكن نستعملو الكونت ديال جوجل ديالنا افيك لو مود باس بيان سور، وممكن يعني تكونيكتا اولا تيمكن لك تكريي ان كونت اللي هو خاص بزوم. دونك هنا في هذه الحاله دونك كتدخل يعني السيت ديال زوم وكتكريي واحد الكونت ديالك تما خاص، يعني كتولي تدخل به يعني يعني بور اورغانيزي دي ريونيون. دونك انا غادي نستعمل بيان سور هنا يعني غادي ندخل بالكونت ديالي بيان سور ديال جوجل. فوالا كونيكسيون. الوغ كما كتشوفوا تعطينا هاد الواجهه هادي. هاد الواجهه هي اللي تمكن تكون عند الاستاذ اللي غادي يلقي المحاضره. الوغ غادي نشرحوها يعني بسرعه، لان اي استاذ بغى يدير المحاضره ديالو هذه ملي غيدير لا كونيكسيون هذه هي الواجهه الرئيسيه اللي غادي تكون عنده. السؤال المطروح هو كيفاش نبروغرامي انا ان ريونيون. دونك عندي هنا هاد البوطون اللي هي بروغرامي، نكليكي على بروغرامي تعطيني بيان سور هاد الفونيتر بلانيفيي ان ريونيون. دونك اول حاجه تنكتب هنا فوالا لو سوجي ديال لا ريونيون ديالي، مثلا ريونيون زوم بوغ بدر بارودي. من بعد تنعطيه هنا يعني لا دات امتى غادي تكون لا ريونيون ديالي، مثلا عندي هنا ديمانش مارس 29 2020. وهنا كنحدد يعني الساعه معاش غادي تكون هذيك لا ريونيون. دونك هنا كنحددو الساعه. لا ديغري دو ريونيون هنا سي امبورطون، مثلا غادي نديرو ديغري دو ريونيون نص ساعه مثلا 30 دقيقه. هو في لو ديبي يعني كان هاد زوم يعني محصور في 40 دقيقه، ولكن دابا مع هاد يعني هاد الفاجعه اللي كاينه ديال كورونا فيروس ربما انهم يعني عرفوا بان الناس محتاجين بزاف هاد لابليكاسيون باش انهم يلقيو الدروس ديالهم ا ديستانس باش التلاميذ ما يضيعوش في الدروس ديالهم. لهذا هاد لابليكاسيون ولات دابا إليميتي، يعني واخا انت كتعطيه هنا 30 دقيقه هو دونك ملي كتلقي انت المحاضره ديالك، لان انا جربتها انك يمكن دير ساعه ساعه ونص ما كاين حتى شي مشكل، ما كيقطعش لك يعني كتبقى خدام
ليبرمون حتى كتكمل يعني المحاضرة ديالك بشكل عادي. المسألة الثانية اللي غنشيرو ليها في هذه النقطة، انت كفورماتور يعني هو هاد ايدي دو ريونيون بيرسونيل. دونك كيعطيك هنا واحد الايدي، يعني واحد العشرة الارقام هادو هما اللي كتعطي انت لهادوك التلامذ ديالك باش غادي يدخلوا عندك الريونيون. هذا الرقم هذا دونك تيبقى عندك هذا الرقم دائما. الا بغيتي انت بيان سور يعني تزيد بروتيجي يعني اكثر ما تستعملش هاد الايدي دو ريونيون، يمكن لك تستعمل واحد المود باس. في هذه الحاله غتكليكي على كريي اوتوماتيكمون، وهنا تي اكزيجي يعني ضروري اي واحد غادي يدخل كيخصو يدخل واحد المود باس. دونك هاد المود باس سوا تيجينيري لك هو مود باس اوتوماتيك، وكيمكن لك انت يعني تبيرسوناليزي لو مود باس. اوكي، ولكن انا بالنسبه ليا يستحسن اننا نستعملو يعني ما نصعبوش الامور، نستعملو يعني ايدي دو ريونيون بيرسونيل. فوالا، وهاد الايدي هو اللي كتعطيه للتلامذ ديالك. من بعد غنشوف معكم كيفاش كدير كوبي ديال هذيك لانفيتاسيون اللي كتصيفط للتلامذ ديالك بحال الشكل ديال ليكزامبل اللي وريتكم. صافي، دونك بالنسبه لهادو يعني سون دي بارامتر، وكاينين بيان سور دوطر بارامتر افونسي. قلنا لانيماتور، انت انيماتور دونك بالنسبه لا فيديو ديالك دائما كتكون اكتيفي. ممكن الا بغيتي ديزاكتيفي لا فيديو ديالك دونك تدخل يعني لا ريونيون كوم انيماتور تكون لا فيديو ديالك ديزاكتيفي، ممكن ديرها هنا. ونفس الشيء بالنسبه لي بارتيسيبون، يعني بالنسبه لا فيديو واش غادي تكون عندهم اكتيفي في لو ديبي او لا ديزاكتيفي. دونك بالنسبه للاوديو دونك هنا يمكن لك عاوتاني تختار يعني اوديو، يعني واش غادي يكون يعني مستعمل ابارتير دو فوتر تيليفون او الاوديو ديال الاورديناتور، او لا كتختارهم بجوج. يعني ممكن مرات تخدم من التليفون مرات كتخدم من الاورديناتور. دونك كتختار تخلي هذا البارامتر كيما عطاك هو بار ديفو يعني تليفون اي اوديو دو لورديناتور. فوالا كالندري دونك اون يوتيليز بار ديفو الاوتلوك. دونك كيما قلت لكم هاد الشيء يعني ما نقيسوش، يعني نخليو هاد لي بارامتر بار ديفو. من بعد تكليكي على بروغرامي. فوالا كتلاحظوا بان زوم il va vous planifier bien sûr une réunion اللي غادي تبان عندك في الانترفاس يعني البرينسيبال اللي دوينا عليه قبيله. زالي فواغ فوالا، دونك كتشوفوا هنا عندنا لا ريونيون زوم. فوالا، وكيعطيك لا دات امتى غادي تبدا هاد لا ريونيون. دونك il va commencer dans 23 minutes. اوكي، تعطيك البوطون si vous voulez commencer يعني tout de suite vous pouvez cliquer sur le bouton commencer، او لا كتسنى يعني من الاحسن كتسنى حتى تكون يعني لا دات يعني الساعه بالضبط، وهو اوتوماتيكمون ديك الساعه تيبروبوزي لك باش تكومونسي لا ريونيون ملي توصل الوقت ديالها. هذا بالنسبه لا بروغراماسيون كيفاش كتبروغرامي يعني اون ريونيون. بارطاجي ليكرون وعندي روجواندر. الوغ نبداو بالنسبه لروجواندر. دونك هاد البوطون كنستعملها في حاله الا انا بغيت نستعمل يعني هاد لابليكاسيون باش انا ندخل عند شي واحد اخر يعني الريونيون ديالو، يعني ما غنكونش انا هو لانيماتور مي غادي نكون انا بارتيسيبون. هنا الا كليكيت على ريجواندر غادي يعطينا كما قلنا يعني بحال الشكل ديال الفوناتر اللي كيعطي يعني اللي دوينا عليها في البدايه ديال لا فيديو ديالنا. هذا بالنسبه لهذه. دونك هذه ميمكنش لنا ما غاديش نستعملوها حنا كوم انيماتور، كنستعملوها الا كنا بغينا ندخلو في زوم كوم بارتيسيبون. عندنا هاد البوطون اللي هي بارطاجي ليكرون. دونك انت الا كنتي دابا انيماتور هاد البوطون بالنسبه لك كتبقى تري امبورطونط، يعني هي اي حاجه عندك انت في ليكرون ديالك بيان سور بغيتي تلقيها يعني التلامذ غادي تكليكي على بارطاجي وغادي يبان لك بيان سور لي فيشي اللي انت فاتح في البيرو ديالك، لي فيشي وورد، لي فيشي اكسل، لي دوكيمون بي دي اف، لي فيديو، اي حاجه بغيتي تبارطاجي مع لي ستاجير ديالك غادي تبان لك بيان سور في هاد الواجهه. من بعد غتختار الدوكيمون اللي بغيتي تبارطاجي وغادي تكليكي على لو بوطون بارطاجي. هنا من بعد ما لونسي ديالي الفوق ان بوند نوار على اليمين تلقاو لو بوطون بليس، تنختارو الشوا الثالث اللي هو انريجستري بوغ سوفغاردي بيان سور لا ريونيون ديالنا.
حداها كنلقاو le stylet annoté où on a bien sûr plusieurs outils pour annoter ou bien pour entourer du texte, etc. Je peux aussi stopper bien sûr le partage, je peux lancer un nouveau partage, je peux voir la liste des participants ou le nombre des participants et l'icône bien sûr à gauche, je peux désactiver bien sûr ma webcam et désactiver ou activer le microphone. كنتمنى تكون توفقتيني في الشرح ديال زوم، وكنتمنى ان شاء الله تجربوه، راه ساهل وغادي تكتشفوا بزاف ديال لي زوبسيون. السلام عليكم وشكرا على الانتباه ديالكم، والى بروشين فوا ان شاء الله.